السلام عليكم، مرحبا بكم خاوتنا لندن حجامة cupping. ما شاء الله ما شاء الله، عمو اسماعيل من البيار، ça fait un très grand plaisir. عمو اسماعيل هدايا عنده كيما نقول لك كي souffre من ال bec تاعو، على خاطرش علاش يسوق البوس، وكي يسوق البوس وكلش سما عنده les effets تاعو يتوجعوا بزاف، ودار الحجامة في ال passé. بصح دوك نقول لكم باش هو يحكي لكم، انا ما نحكيش خلاص. بصح ما تنساش شكون جاني من هنايا، نبيل منين؟ جيجلي او تيجلي يا تيجلي، جواجنا نحبوكم ونموتوا عليكم، وتحية تحية لجميع الجيجليين اللي راهم داخل خارج الوطن. خويا نبيل، نبدا بك، نبدا بالصغار خاطر الكبار خلاص كبرنا منهم، les jeunes شبيبة هذوك راح يخدموا لنا البلاد. نبيل، انت دير تايكواندو ودير كيك بوكسين ودير ال MMA ودير كلش، احكي لي شوية avant الحجامة، avant les massages، ودوكا ال corps تاعك واش راه يحس؟ انا الحجامة c'est la quatrième fois نديرها، déjà انا عندي درتها deux fois عندك انت هنايا و ça va، لاباس الحمد لله، تما مع المساج مع الدنيا مع les muscles يرتاحوا شوية. ماشي كي من قبل، mais ça va لاباس الحمد لله. تما تحس هذيك التغيرات هذو؟ هذيك حاجة باينة، دوكا كي تخدم ال sport وما ديرش massage ال muscle تاعك يتعبك. après اخينا يصور فينا بارك الله فيه. عمو رابح. عمي رابح دار لي ماساج، يعني نحس بروحي surtout الجهة هذه راهي مليحة. الحمد لله ما شاء الله. Quel est le conseil اللي تعطيه الناس اللي عمرهم ما داروا الحجامة، عمرهم ما داروا les massages، malgré les femmes، malgré les grands-mères، malgré كيما نقول لك les jeunes، les grands-pères، الجميع؟ شوف، الحجامة مليحة و même المساج اللي يخاف من الحجامة ويخاف من الدم مليحة ليه يدير ال massage، parce que ال massage مليحة للكبار ومليحه للصغار، surtout الكبار. ما شاء الله. الكبار دايرة حاله الروماتيز فيهم ظهرهم، تما اللي يخاف من الدم يدير ماساج مليح تبارك الله. سمعتوا عمو نبيل هدايا، il est jeune، دوكا تيك روح la catégorie تاوعي، la jeunesse هاد، la jeunesse هاد. les vétérans. les vétérans. عمي اسماعيل، كلمة الجمهور. بسم الله الرحمن الرحيم. على كل حال انا الحجامة قريت واحد الحديث على الرسول صلى الله عليه وسلم. Alors كما قال لكم سوق البيس وكذا، خفت شوية ظهري بدا يوجعني، قلت الله غير ندير الحجامة c'est puisque السنة. على كل حال نشكرك اخ شاكر، اخ رابح، بارك الله فيكم، غير دخلنا يعني تقبلوا بنا يعني استقبال رائع، ويعني وطلعونا شوية ال moral كما قلت لك، وتحس روحك déjà بلا ما تحس روحك déjà psychiquement تحس روحك déjà مليح. ما شاء الله. بلا ما تسنى نقولوا فترة تاع زمنية وكذا. وعلى كل حال دعوه c'est propre، و je conseille كاع الخاوه اللي عندهم مرض ولا شك في دارهم ولا يديرها ثاني في راسو كاع. الرجلين، الدعار، partout partout. انا خاوتنا ونشوفوا كيما قال لكم اسماعيل، كيما قال لكم نبيل، انا هاد la clinique مع خونا رابح مع staff technique تاعي خلقناها pour aider la société تاعنا، pour aider les musulmans، pour aider les Algériens، pour aider les gens اللي par exemple جميع المسلمين اللي يامنوا بها، باش ما يروحوش la clinique، ما يروحوش عند ال privé يهلكهم دراهم ويتمسخروا بهم ويعطوا لهم باراسيتامول والمرضى مازالوا تماك. حنا نسيو نتبعوا من ال A ل Z، نتبعوا les patients تاعنا، وان شاء الله بربي هذا كامل نديروها حنا في ميزان الحسنات. علاش même قلت نقولها لكم ونعاودها لكم، حنا شارجيو 20 pounds، 20 mille باش نخلصوا بك نقول لك الكيسان و l'assurance. باش تطيحوا even. باش نطيحوا سوا سوا، واللي ما عندوش انا نقولها لكم باطل باطل باطل، ماشي business، حنا ماشي تاع business ولا تاع دراهم. حنا وشنو كما نقول لك بكري، بناو على ماتوا خلا، حنا ما خلوا والو، حنا ان شاء الله نخلوا صدقه جارية ونخلوا خاوتنا جميع المسلمين. شوية تي خوتي صحابي. عاونك ها. عاونك ما شاء الله. شوفوا كيفاش درنا له شوية طوابع طبعناه، راهو نسالو فيه تاعنا دوكا. عمي اسماعيل تانيك ما شاء الله، c'est un plaisir. خوتنا واش نقول لكم، جميع المسلمين داخل خارج الوطن، وتفكروها toujours الشفاء من عند ربي سبحانه. حنا كوسيلة، حنا رانا كيما نقولوا السبب هكا. نحبوكم بلاد رويسون، نحبوكم، يكرهوني كيقولوا صحاب رويسون. السلام عليكم، سلام.